بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس مات كوهال مع تتمة التمارين ديال ليسباس فيكتوريال. بعد التمرين رقم 23 دابا ندوزو لانترسيكسيون و السوم ديريكت بالنسبه لواحد السو اسباس فيكتوريال. السوم ديريكت يكونوا جوج، عندنا جوج ديال السو اسباس فيكتوريال. اذا هنا يعني السوم ديريكت هو نفسه الا كان واحد جوج ديال السو اسباس فيكتوريال سوبليمونتير فكنقولوا باللي راه السوم ديالو هو واحد السوم ديريكت. صافي كنقولوا السوم ديالو اللي هو واحد السوم ديريكت. صافي. اذا هنا مثلا عندي واحد جوج ديال سو اسباس فيكتوريال، مثلا او ا اي او دو سو، بلاش ما نكتبوها كامله ولا نكتبوها سو اسباس فيكتوريال دو مثلا اف، مثلا بجوج سو اسباس فيكتوريال في نفس ليسباس فيكتوريال. هذا ركز معاه. مثلا يعطيك مثلا او ا، راه يقدر يعطيها لك هذه كتقولي يعطيك او ا وانت تمشي تحسب لانترسيكسيون، تمشي تقلب على الحماق وهي كامل هادشي كامل اللي مشيتي تقلب عليه ما كايناش اصلا. انطلاقا من الخاصيه او ا و او دو خصهم يكونوا سو اسباس فيكتوريال في ميم اسباس فيكتوريال، يعني خصو يكونوا سو اسباس فيكتوريال في نفس ليسباس فيكتوريال. الا ما كانوا سو اسباس فيكتوريال في نفس ليسباس فيكتوريال ما يمكنليش نحسب لانترسيكسيون ديالو، وما يمكنليش نحسب لا سوم ديالو ولا السوم ديريكت ديالو. صافي. اذا الا كانت او ا و او دو سو اسباس فيكتوريال في اف، فراه حتى او ا تقاطع او دو راه حتى هو سو اسباس فيكتوريال فاين دو اف. اول حاجه على لانترسيكسيون او ا و او دو سو اسباس فيكتوريال في اف، اذا حتى لانترسيكسيون ديالهم حتى هو واحد سو اسباس فيكتوريال فاين في اف. ثاني حاجه كيفاش كنحسب انا او ا انترسيكسيون او دو؟ هادشي راه نشوفوه في التمارين. كي كندير نحسبو، كنفتح هنا واحد المعقوفه وكندير او ا اي او دو، كنجمع داك العلاقات اللي عندي، يعني داك الشروط اللي عندي في ليسباس فيكتوريال الاول مع الشروط اللي كاينه في ليسباس فيكتوريال الثاني، كتخرج لي واحد النظمه في هذيك المعادلات اللي كاينه في او ا والمعادلات اللي كاينه في او دو. حنا نشوفوا كيفاش غنخرجوا او ا انترسيكسيون او دو. كاينه واحد الحاجه فوقاش كنقولوا على واحد دو مثلا او ا و او دو. اذا هنا دوينا على او ا و او دو، هنا هذا الاول والثاني هادو مرتبطين حيت كيدويو بجوجهم على لانترسيكسيون. صافي. راه يقدر يقول لك مثلا montrer que EA ou E2, EA intersection E2 sous espace vectoriel. شحال انت باش تمونطري ان EA intersection E2 راه هو سو اسباس فيكتوريال؟ غتمشي تبين بلي EA سو اسباس فيكتوريال و E2 سو اسباس فيكتوريال. ملي تبين ما تقول مباشره بلي EA intersection E2 شنو هي؟ راه واحد سو اسباس فيكتوريال في داك F اللي هي المجموعه اللي خدامين فيها، يعني في ليسباس فيكتوريال اللي خدامين فيه. صافي مزيان. اذا فوقاش كنقولوا ان E1 et E2 sont de ce espace vectoriel supplémentaire. صافي. فوقاش كنقولوا على او دو هما واحد جوج ديال سو اسباس فيكتوريال سوبليمونتير في واحد المجموعه. المجموعه شنو هي؟ هي اف دو اف. اذا فوقاش كنقولوا على واحد جوج ديال سو اسباس فيكتوريال بانهم واحد سو اسباس فيكتوريال سوبليمونتير، يعني كيكملوا بعضياتهم الا تحققوا لي هاد جوج الشروط هادو. خصني نلقى شوف دابا ديك، شوف التقاطع فيها يفيدني. خصني نلقى بلي او ا انترسيكسيون او دو ولا نقولوا ليه او ا انتر او دو شنو كيساوي ليا؟ زيرو دو اف. صافي مزيان. اذا خصني نلقى التقاطع ما بين او ا و او دو اش كيساوي ليا؟ زيرو دو اف. هذا اول شرط باش نقول بلي او ا et E2 sont deux sous-espaces vectoriels شنو؟ سوبليمونتير، يعني كيكملوا بعضياتهم في اف. اذا خصني نلقى التقاطع ديالهم كيساوي لي
الزيرو ديال اف. مثلا كان عندي اف هو ار 3، الزيرو ديال ار 3 هو 0 0 0. صافي راه شفناه من قبل. اذا هذا الشرط الاول. بالنسبه للشرط الثاني شنو خصني نلقى؟ خصني نلقى الديمونسيون، ولا ما نقولش الديمونسيون، مثلا ما خدمتش بالديمونسيون، ما نعطيكش العلاقه ديالي. خصني نلقى بلي او 1 زائد او 2 اش كيساوي لي هو اف. خصني نلقى الجمع ديال السو اسباس فيكتوريال الاول اللي هو او 1 زائد او 2 اش كيساوي لي اف. ودابا غتقول لي كيفاش غنبين له بلي او 1 زائد او 2 كيساوي لي هاد المجموعه اللي خدامين فيها اللي هي اف، هادي سباس فيكتوريال. ساهله، كتعرف تحسب الديمونسيون، كتعرف تخرج الباز. راه شفنا من قبل الباز والديمونسيون. اش غتجي دير؟ غتجي تشوف الديمونسيون ديال او 1. صافي غتشوف الديمونسيون ديال او 1 غتزيد عليه الديمونسيون ديال او 2. شنو خصك تلقاه كيساوي لك؟ الديمونسيون ديال اف. اذا لا بغيتي تبين هذا شنو كدير؟ كتخدم بالديمونسيون. هي حقيقه الامر باش نبينوا ان واحد جوج ديال لي سو اسباس فيكتوريال كيتساواو. مثلا غنسميهم انا عامه غنسميهم مثلا تي و جي. صافي يعني باش نبين ان تي كيساوي جي، هادو واحد جوج ديال السو اسباس. شنو خصني ندير في حقيقه الامر؟ ان هادشي راه كيكافئ باللي الديمونسيون ديال تي كيساوي الديمونسيون ديال جي. خصو يكونوا سو اسباس فيكتوريال في لا ميم اسباس فيكتوريال. اذا باش نبين ان تي كيساوي جي خصني نبين ان الديمونسيون تي كيساوي لي الديمونسيون د جي. اذا هنا انا من درت لك بلي او 1 زائد او 2 كيساوي لي اف، قلت لك بين عير ان الديمونسيون ديال او 1 زائد الديمونسيون ديال او 2 كيساوي لي الديمونسيون ديال اف. انا راه بحال اللي قلت لك بلي الديمونسيون د اف ها هي، يعني كانت اف درت الديمونسيون د اف، وهنا او 1 بلس او 2 درت لك الديمونسيون د او 1 زائد الديمونسيون ديال او 2. كاين هنا اللي غنقول بلي الديمونسيون، حيت انا هادي كانت عندي تي كتساوي لنا جي، دابا الديمونسيون تي كيساوي الديمونسيون ديال جي. كاين اللي غيقول بلي الديمونسيون ديال او 1 بلس او 2 شنو كيساوي ليا؟ هو الديمونسيون دو او 1 زائد الديمونسيون ديال او 2. غنقول لك لا غلط، ولكن انا غنقول لك علاش كتبناها تما. صافي انا نقول لك علاش كتبناها تما، حيت هنا راه تحقق واحد الشرط من قبل. شنو هو الشرط اللي تحقق؟ ان او 1 انتر او 2 كيساوي ليا الزيرو ديال اف. صافي اذا دابا عقل معايا على هادو باش غنمسح. قلنا اولا خصها تكون او 1 و او 2 سو اسباس فيكتوريال فاين في اف. شنو كنقولوا بلي او 1 انتر او 2 شنو هو؟ حتى هو واحد سو اسباس فيكتوريال في اف، في داك ليسباس فيكتوريال اف، يعني هذه الاستنتاج مباشره. او 1 انترسيكسيون او 2 شنو هو؟ هو او 1 اي او 2، يعني كنجمعوا المعادلات ديك الشروط كنجمعوهم في واحد النظام. او 1 اي او 2 سون دو سو اسباس فيكتوريال سوبليمونتير. الا تحقق شنو؟ ان او 1 انتر او 2 شنو كيساوي ليا الزيرو دو اف، او 1 بلس او 2 شنو كيساوي ليا اف. إذا غادي نشوفوا دابا ديك الديمونسيون ديال او 1 بلس او 2 واش بصح كيساوي لي الديمونسيون ديال او 1 بلس الديمونسيون ديال او 2. ما عنديوش ديمونستراسيون حيت غنضيعوا فيها الوقت، خصنا نخدموا تمارين وزاد تابعينا لابليكاسيون لينير. إذا شنو هو الديمونسيون ديال واحد الجمع د المجموعات؟ مثلا الديمونسيون ديال او 1 بلس او 2. حيت شنو لاحظتي هنا باش نبين ان تي واحد السو اسباس فيكتوريال كيساوي لي واحد السو اسباس واحد مثلا تي كيساوي لي جي، خصني نبين ان الديمونسيون تي كيساوي الديمونسيون ديال جي ياك. وانا هنا شنو درت؟ عندي او 1 بلس او 2 كيساوي لي اف، اذا خصني نبين ان الديمونسيون دو او 1 بلس او 2 كيساوي لي الديمونسيون ديال اف. يعني انطلاقا من هنا اللي عايشوا في المره الاولى يقول بلي الديمونسيون ديال او 1 بلس او 2 هو الديمونسيون او 1 بلس الديمونسيون دو او 2. لا، الديمونسيون ديال او 1 بلس او 2 راه هو الديمونسيون ديال او 1 بلس ديمونسيون ديال او 2 موان ديمونسيون ديال او 1 انتر او 2. صافي اذا نتمنى تكون بانت هذه. انا نكتب لكم هنا مزيان. هذه اش كتساوي لي؟ هي الديمونسيون ديال او 1 زائد ديمونسيون ديال او 2 ناقص الديمونسيون ديال او 1 انتر او 2. انا مسحها من هنا، هي هنا باينه. اذا شنو هو الديمونسيون عامه؟ شنو هو الديمونسيون ديال الجمع واحد جوج ديال سو اسباس فيكتوريال؟ هو الديمونسيون ديال السباس فيكتوريال الاول زائد الديمونسيون ديال السو اسباس فيكتوريال الثاني ناقص الديمونسيون ديال اش؟ ديال لانترسيكسيون
ديال او 1 بلس او 2. حنا شنو قلنا؟ اول حاجه كنتحققوا من واحد الشرط، شنو هو؟ ان او 1 انترسيكسيون او 2 شنو خصو يساوي لي 0 دو اف، يعني ديمونسيون. يعني انا خصني نكون تحققت من ديك الشرط عاد نجي لهاد الشرط. يعني اش كيعني من الشرط، من داك الشرط الاول؟ كيعني ان الديمونسيون ديال او 1 انترسيكسيون او 2 راه هو شنو؟ هو الديمونسيون ديالاش، حيت او 1 انترسيكسيون او 2 خصني نبينها كتساوي لي 0 دو اف، كيساوي لي الديمونسيون ديال 0 دو اف. وشنو قلنا الديمونسيون ديال 0 ديال اي مجموعه؟ راه هو 0. صافي، الديمونسيون ديال 0 ديال اي مجموعه هو 0. اذا هنا علاش كتبنا عيد ديمونسيون ديال او 1 بلس ديمونسيون ديال او 2؟ حيت راه حنا بينا من قبل ان او 1 انترسيكسيون او 2 كتساوي لي 0 دو اف، والديمونسيون ديال 0 دو اف هو 0، وهذا مشى ل 0. يعني كتبت غير بلي هي الديمونسيون ديال او 1 بلس او 2، ما كتبتش هاد ناقص ديمونسيون ديال او 1 بلس او 2 حيت بينت بلي هي كتساوي 0 دو اف، والديمونسيون ديال 0 دو اف راه هو 0. اذا هكا كنبين واحد جوج ديال السو اسباس فيكتوريال سوبليمونتير. وهنا الا كان واحد جوج ديال السو اسباس فيكتوريال سوبليمونتير، فالصوم اللي بيناتهم راه الصوم ديريكت. فراه الصوم اللي بيناتهم ديريكت. E1 et E2 sont deux sous-espaces vectoriels supplémentaires de F. صافي بجوجهم، يعني sous-espace vectoriel supplémentaire F. هادشي شنو كيعني؟ ان الصوم اللي بيناتهم راه الصوم ديريكت. يعني O1 كنكتبو هاد بلوس بحال هكا، O2 كتساوي لي اف. صافي، راه بيناتهم واحد الصوم ديريكت. صافي، بيناتهم واحد الصوم ديريكت. اذا من يقول لي انا بين ان O1 بلوس O2 يعني كيدير واحد الدواره هنا كيساوي اف اللي هي المجموعه اللي خدام عليها انا، مثلا R4 ولا R3، غنمشي ندير غنبين هاد جوج الشروط اللي تقول لي الا كانت سوبليمونتير، اذا الصوم اللي بيناتهم راه الصوم ديريكت. يعني من نبغي نبين ان هاد الصوم اللي بيناتهم الصوم ديريكت، اش غنمشي ندير؟ غنمشي نتحقق ان او 1 انتر او 2 كتساوي لنا 0 دو اف، وبان الديمونسيون ديال او 1 بلس ديمونسيون ديال او 2 كيساوي لي الديمونسيون ديال اف، كيعني ان او 1 بلس او 2 كيساوي ليا اف. صافي، اذا هذا باش نقول ان الصوم اللي بيناتهم راه الصوم ديريكت. اذا الحصه نوقفوها هنا، ما نديروش فيها التمرين. وصلنا 12 دقيقه، شفنا فيها مفاهيم مهمه باش ما نطولوش الفيديو بزاف. نشوفكم في حصه مقبله ونبداو التمرين رقم 23 اللي غادي نشوفوا فيه هاد المفاهيم اللي شفنا اليوم في الكور.